السلام عليكم، معكم حمزة من ميزولايت. اليوم غادي نشوفو challenge واحد اخرين، catégorie forensics، تاع واحد CTF سموه RC3 2016. كان كاين plusieurs challenges، غادي نشوفو ال challenge الاول سموه SongPing. ال zip file هذا فيه fichier pcap، تنجم تحلها بال Wireshark. كي شغل تنجم تشوف Wireshark، هذاك outil باش تكابتوري les paquets internet ولا paquet HTTP ولا USB، n'importe quel paquet، enfin les paquets les définis bien sûr. تنجم تانيك تصنع شغل protocol parser with Wireshark. Bon، كاين بزاف كسمو des paquets هنا. ICMP des fois يستعملوه باش تبيني. كاين presque 100,000 paquets. الحاجة زعما الأولى اللي شفتها، زعما كاين كي تشوف ال data تاع ال paquet تشوفها بلي زعما se répète هداك le data. و الحاجة زعما ال PC زعما الأول اللي يرسلها، ال PC الزاوج شغل يرد زعما يرد le même data. شغل زعما واحد يقول له زعما يقول له هادي، الاخر يرد له كيف كيف. Donc je me suis dit بلي كسموه بالك لازم نشوفو هذا ال data شا فيه و نشوفو واش نديرو به bien sûr. الحاجة الزوجة اللي سيتها، زعما شفت بلي تنجم تستعمل les filtres، وكنت زعما نفلتري نشوف الا ما كاش كاع paquet واحد اخر. Donc كاع les paquets هنا ICMP. Donc هادي حاجة تاني تلقى زعما شغل c'est important باش تعرفها. و غادي باش نوتوماتيزو كلشي نستعملو Python. وكاين واحد كسموه واحد ال module في Python سموه pyshark باش شغل باش تقرا les كسموه les fichiers cap ولا pcap ولا كسموه. Donc خاطش كاين قريب 100,000 paquets، donc il faut automatiser le tout. Bon، غادي نقلبها Linux دركا كيما هكذا، parce que في Linux راني مانستالي اللي قلنا، راني مانستالي PyShark هذا. كاين واحد ال outil شباب سمو IPython، كشغل Python بصح interactif، زعما ننصحكم تسيوه bien sûr. Bref، خاصنا PyShark ياك. الحاجة الأولى اللي نديروها هي كيما في ال documentation، عبا كلشي كاين في ال documentation، نقولك كاع كيف تستعملها. Donc غنصنعو زعما fichier جديد، fichier شغل variable تاع file capture هذا PyShark. ودركا غادي ندرك على ال tab، هو يدير لي زعما autocomplete، تسمى هادي زعما تاع IPython اللي قلت لكم عليه. على ال tab autocomplete SongPing pcap. وحنا اش غادي نزيدو؟ غادي نزيدو فلتر. غادي فلتر هذا، كاين واحد الفلتر زعما كل ICMP عندك شغل ال type تاعه، ال type ياك. كاين ICMP reply وكاين request. ال echo هذا ال request ال type تاعه 8 وال reply ال type تاعه 0. وحنا ما يهمناش، الا حنا المهم باش زعما نفلترو زعما les paquets اللي double، parce que كي قلنا ال reply كيما ال request، كيما راكم تشوفوا هنا ال request فيها زعما هذا ال data هذا وال reply كيفاه. Donc غادي حنا نقبضو غير واحد منهم. قلنا filtre ICMP point type est égal 8. هذا ال filtre bien sûr تنجمو تستعملوه في ال Wireshark كيما هكا تنجمو تستعملوه. عندك دوكا راه كاين غير request هنا، c'est bon. غادي نصنعو variable سموه data empty string خاوي، و نديرو empty loop زعما في ال capteur هذاك empty loop هكا. وال data كل خطرة باش نزيدو له le paquet، وال paquet شا فيه؟ ال paquet فيه ICMP، parce que ال paquet هنايا كي تشوف في ال Wireshark ال paquet ما فيهش غير ICMP، ما فيهش غير هذيك internet protocol ethernet، راك فاهم. donc حنا نخيرو ICMP. من ال ICMP كاين data ياك، puisque hex، donc نديرو decode hex، و وحنا نسحقو زعما كي تشوف هنا من هادو تاني ils sont répétés، نسحقو زعما غير les deux caractères توالا، les deux caractères توالا هنايا ياك. تشوف les deux caractères توالا هنايا، donc باش نقبضو deux caractères توالا نديرو -2 كيما هكا. Bon، هادي ça va prendre un peu de temps parce que كاين plusieurs paquets. نجمو بالك نشوفو ال challenge الزاوج. هذا challenge الزاوج c'est un youtube.apk. مازال راه يحوس، نحط tab جديد ياك. Challenge الزوج هذا youtube.apk. Bien sûr، APK c'est un شغل zip archive، donc نجمو نستخرجو ال zip، ندير unzip وغادي هو يقعد يسمو. Bon، هنا صاير راه قالك سموه، donc نجمو نامبريمو début تاع ال data، نقولو نامبريمو نقولو 100 caractères ياك. غادي نشوف شغل غادي نلاحظو بلي هذيك c'est شغل base 64 encoding base 64. Donc شنو نجمو نديرو؟ نجمو نستعملو module base 64 باش نديكودو كسمو ال data اللي راه عندنا هنايا. Donc غادي شغل نحلو fichier، زعما نصنعو fichier جديد سموه flag ياك. W ça veut dire write bien sûr ياك. نديرو f.write .base 64 b64 decode، نديكودو ال data. Donc حنا غادي نكتبو زعما ال résultat تاع ال décodage تاع base 64، غادي نحطوه في ال fichier اسمه flag. Voilà، هذا هو ال flag. Donc غادي نخرجو من IPython، نشوفو ال flag شوالا زعما. C'est un JPEG، donc نزيدو la extension هادي MV، ça veut dire move. On peut زعما باش نعطوه اسم جديد. Donc غادي نشوفو ال flag هذا كي داير كيما هكا. Bon، هذا هو ال flag تاع le premier challenge. Bon، deuxième challenge هذا كان فيه 100 points. خرج لنا واحد الصوالح كيما هكا. انا زعما l'idée الاولى قلت بالك خاصني télécharger ال APK هذا زعما من ال store officiel ونكومباريه بهذا ال APK باش نشوف ال différence. بصح زعما كي قعدت نحوس زعما على la version تاع كسموه قلت. تاع la version تاع هاد ال APK. قلت بالك ما نسحقش كاع زعما هذا le procès هذا difficile، زعما قلت بالك نحوسو غير على زعما string تاع ال flag، parce que ال flag le format تاعه كان RC 3 trait 2016، هذا هو le début تاع flag دايما. Donc شا درت؟ كاين واحد ال outil اسمه grep. Grep c'est un outil باش تحوس على des strings، على صوالح في des fichiers. Donc قلت له، شو قلت له؟ قلت له grep R 2016 كيما هكا. Bon، غير هنايا راه قالي واحد الصوالح في build data، راه قالي هادي. Donc على حسب الشوف هادي تانيك base 64، هادي base 64. Donc شنو نجمو نديرو؟ نقبضو هادي ياك، copie و ونديكودوه، decode، voilà RC 3 ياك. وسيريك نقبضو هذا ال string هذا، copie Donc voilà le flag كان RC 3 2016 هذا gotham ولا كيما هكا. Bon صح، هذاك هو ال flag. هادي زيدها مورا هادي. نروحو لل challenge الاخر تشوف، وهذا ال deuxième challenge، challenge ال troisième، forensics 200، كان فيه 200 points. On va l'extraire. نلقاو fichier اسمه extension object فيه 80، قريب 80 ميجا. Bon، انا نعرف بلي كان les extensions objet شغل تانيك utilisé في les design 3D ياك، وفي les design 3D كاين هاد ال outil شباب gratuit اسمه Blender. Donc تيليشارجيت Blender وحليت le fichier هذاك في Blender، voilà كيما هكا. Donc هذا هو Blender. Blender شغل فيه بزاف تاع les options. شوفوا ولا نجمو نزيدوه. ايوا، bon راه لاهي. ولا بالك لقن نجيبوه كيما هكا. انا هذه ما نبغيهاش. VM shared، voilà graphics design. ما رجعنا. سمحولي، دركا راه شارجي فيه. Bon، باش نقولكم حاجة، les objets هادو normalement ils ne sont pas زعما très très grands، كيما هذا 81 MB كبير بزاف، normalement اللي يكونوا شوية صغار. Après ça dépend l'utilisation تاعك، كيما في les films هكا يلقى زعما les objets هادو يلقى يكونوا haute définition كيما يقولوا. Bon، ها هو راه حله ديناصور كيما يقولوا. الحاجة اللي درتها زعما simple، بقيت زعما شغل هذا هو ديناصور، بصح لقيت شغل هادي definitely not the flag. Donc شا قلت في راسي؟ قلت بالك نقلعو الديناصور هذا، نقلعوه عندك وال flag بدا يبان. Donc هذا هو ال flag تاع. Le troisième challenge فيه 200 points. Bon ça y est، هذا هو. Bon، هذا قلنا le quatrième ياك؟ Donc نحلوه كيما هكا، 7-Zip. لقيت فيه زعما des chapitres. الحاجة الأولى اللي درتها زعما شت les fichiers، قعدت نشوف هكا، je les ai شغل خرجتهم، قلت c'est quoi ça هادو، ولكن زعما ما لقيتش حاجة intéressante في les fichiers هادو. قريت شوف هذا، voilà، هذا Notepad. في ال texte ما لقيتش حاجة intéressante، donc شنو رحت ندير؟ كتبت، voilà، نقرا نمحو كسمو هاد les fichiers texte، نمحوهم. Voilà، حليت كيما يقولوا hex editor. Hex editor c'est un fichier، enfin c'est un logiciel باش for binary editing كيما يقولوا. ونحلوهم كاع في ال hex editor. Voilà، ايا الحاجه اللي remarquيتها، كاين في واحد les fichiers à la fin تلقى فيهم زعما شغل séquence. هاد ال séquence هادي راهي باينه بلي base 64. Donc قعدت نحوس manuellement، كيما هنا ما كاش ياك، هيا تبلع هنا تايك ما كاش، تبلع ما كاش، ما كاش. هنا كاين، bon خلوه. هنا تايك ما كاش، ما كاش، ما كاش، ما كاش. كاين هادي base 64، هادي تانيك، هادي تانيك، bon non non، هادي si، هادي non non، si non. Donc عندنا 5 fichiers. Donc كل fichier كتبته كيما هكا و copiيته لل Notepad++. Notepad++ فيه واحد الخاصية، شغل دير لها clic droit، عندك شغل commande plugin، دير decode. Bon، هذا هو le premier partie تاع زعما ال partie الاولى تاع ال flag هذا. نقبطو هادي، partie الزوجة، voilà، RC3. نبدو هادي تانيك، copier coller، decode، C. La dernière، كسموها الجزء الأخير. وهذا هو ال flag تاع le challenge هذا تاع اللي كان فيه 300 points. Je pense نجمو نبلعو هادي، non c'est bon. نروحو لل challenge التالي، سموه Dirty Birdy. Donc كان فيه image، سيت نستعمل سمو واحد ال logiciel سمو Autopsy pour سمو pour le forensics، بصح ما لقيتش الصوالح بزاف بالكسمو، donc j'ai décidé de l'extraire ورحت لل extraire. الحاجة زعما مازال مكملش. المهم الحاجة زعما اللي كانت spéciale هي secret files. قلت bon غادي نروح secret files، لقيت شغل document.txt. document.txt هذا كان فيه شغل واحد ال mot de passe. هذا mot de passe، ال mot de passe هذا. و كان كاين فيه زعما واحد fichier اسمو كان عنده extension JPG، و JPG ça veut dire راه زعما encrypted. Donc encrypted ça veut dire il faut le décrypter. رحت لل Kali Linux، كاين قاعد تشوف سمحولي كيما هكا. Secret files. Voilà. نديرو كيما هكا JPG output test decrypt. Bon شوفوا شعطانا زعما شغل erreur بلي كيما يقولوا ال secret key ماراش n'est pas ماراش n'existe pas. Donc il n'a pas pu décrypter le fichier كيما يقولوا. الحاجة الأولى تانيك لي LSA كان واحد ال fichier واحد ال dossier اسمه point git. Point git هذا dossier ça veut dire شغل تاع version file versioning. Donc كاين واحد ال outil اسمه git tools. Git tools من ال GitHub شوفوه. Donc je vais le cloner. Git tools هذا اللي زعما اللي fort هذا. كاين dumper extractor وكاين finder. لا حنا نسحقو dumper. لا منسحقوش dumper، donc seulement extractor. كي تشوف دائما تشوفو ال README parce que يقول لك كيفاه تخدم به. Donc نعيطو ال extractor، نعطوه dossier git، نشوفو ال dump هذا. Donc extractor puisque ال dossier git راه زعما هنايا، donc حنا نديرو double point double point ونصنعو fichier هنا dossier اسمو dump. Bon على حسب شوفها راه خرج لنا private key هنايا ياك. Bon نروح لل dump هذا، enfin on va l'importer jpg. وقيلا نجمو نديرو help. شغل كي تتبحر لكم تنجمو كاع تشوفو زعما ديرو help direct ولا شوفو في جوجل how to import keys. ها ولا راه كاين واحد ال commande اسمو import. Donc jpg import. شنو قلنا؟ قلنا dump ياك private key. Bon على حسب شوفها الى importé كسموه private key هذا. Donc نرجعو ليه في ال fichier هذا، نرجعو له ونستخرجو enfin décryptوه. test.xlsx decrypt ياك workbook ls. Bon voilà il a décrypté. نحلو ال fichier Excel هذا ولا صح LibreOffice هذا هو. وين حطيته نسيت كاع. ايه média. SF Forensics. Secret files هيك. سمحولي. راه يسقسي على ال mot de passe. كي درنا كسمو قبيلات شفنا في ال document هذاك .txt لقينا زعما شغل ال password. كي نكوبيوه نحطوه هنا قالك incorrect password. ايوا انا على بالك خاطر الاولى كي قعدت نشوف كيما هكا قلت او زعما راني غلط ولا كيفاه، حتى راني نشوف هنا زعما password ما كتبوهش نيشان. donc غادي حنا نكتبوه زعما نيشان، نكتبو password 1 2 3 نكتبوه كيما هكا ونشوفو الى يفاليديه. voilà راح لنا نقسمو ال fichier هذا. قعدت نشوف هكا قلت بالك ما كان شغل وين راه ال flag هكذا، حتى لقيت زعما sheet numéro 2 هاي تماك لقيت ال flag. bon وقيلا هذا هو ال challenge 400 وهذاك هو. bon j'espère عجبكم هذه الحلقة، شوية طويلة mais حاجة جديدة كشغل في بلاصة ال pwning، وان شاء الله الى الحلقة القادمة. السلام عليكم.